يعتمد التطرف في الترويج لأفكاره بشكل رئيس على ضعف دور التحصين الأسري والتعليمي، ولذا يتعين على جهات الاختصاص في سائر الدول إيلاء جانب تحصين النشء الأولوية في مبادراتها الأسرية ومناهجها التعليمية مع تكوين معلميها، وذلك من خلال برامج فاعلة تقاس نتائجها دورياً. تدريب وتحفيز النشء على السؤال والحوار، والتحقق من صحة وسلامة كل ما يرد عليهم من أطروحات فكرية، ولا سيما ذات الصلة بالعواطف والمشاعر الدينية، واستطلاع المراجع والقدوات قبل المجازفة بسرعة تبني الآراء واتخاذ القرارات، يعد في طليعة أدوات البناء والتحصين الفكري. أهم سبل تحصين النشء هو صياغة منهجية التفكير لديهم على التعامل مع الأفكار الجديدة على أنها في أحسن أحوالها لا تزيد على أن تكون محل تساؤل، وبالتالي لا يمكن التسليم بها حتى تثبت بشكل قطعي عن طريق جهة الاختصاص الموثوقة. لتعزيز الوعي لدى النشء يتعين على الأسرة والمدرسة وعموم منصات التأثير في المجتمع تعليمهم كيفية التعامل مع الشبهات والإشاعات التي يروج لها المتطرفون والمغرضون.